اذا حتى دابا غادي نكونوا سالينا هاد لا نوسيون ديال اللوغ، وغادي ندوزو نقطة أخرى اللي هي لا نوسيون تاع لي ليست و لادابتاتور أو لا ليست و أدابتر. غادي نحاولو نفهمو البرانسيب مزيان ديال لي زادابتاتور أو لا لادابتر. بصفة عامة نشوف واحد ليماج على لي زادابتاتور كيف دايرين، كيف ما هما في لا رياليتي. كاين هنا دي شوز أو لا شي حاجة اللي كتاخد واحد لونطخي بواحد لا فاسون وكتعطيني صورتي بهاد الشكل. كتاخد اونطري بحال هاد لي تيب تاع لي كابل فيه في لونطري يو اس بي وكيخرج لنا بور سورتي بهاد الشكل. نفس الامر بالنسبه لهذا، نفس الامر بالنسبه لهذا. اذا الفكره العامه نتاع لي زادابتاتور هما انهم كياخذوا دي زونطري بواحد الشكل وكيديروا شي تخربيقه في وسط لابليكاسيون وكيخرجوا لنا حاجه اخرى. هذه بصفه عامه هي لا نوسيون ديال الادابتاتور. نفس الامر كذلك كاين بالنسبه لاندرويد، حتى هما فكروا بنفس الفكره ديال داكشي اللي كان في لا رياليتي، انهم كيهزوا باش يجيريو لافيشاج تاع لي كومبوزون كيخدموا بلا نوسيون تاع الادابتاتور. مزيان، هذا البرانسيب بصفه عامه. بينما كوتي تكنيك كيفاش علاش انا غادي نحتاج هاد الادابتاتور؟ حنا لاندرويد بازي سور بازي سور جافا، يعني كان ديفلوبيو بجافا حاليا. مزيان، جافا اللي هي لاكتيفيتي والكومبوزون ديالنا اللي كنعرف فيهم لي كومبوزون لي زانترفاس هما دي لايوت اكس ام ال. اذا لو بروبليم سي كو كيفاش حنا نهزو لي دوني من كلاس جافا ونحطوهم في وسط لايوت اكس ام ال. هذا هو البروبليم بصفه عامه. عندي دي دوني في جافا، كيفاش نهزهم ونحطهم في لايوت اكس ام ال، علما انه في جافا شي يكون عندي سواء اري ليست سواء كيرسور، غنشوف هادشي اللي داتا من بعد، سواء اري ليست ولا طابلو ولا الى اخره فيهم دي دوني. ولكن الا جيت لوسط لايوت كنلقى الامر كيتغير، ماشي نفس الامر، ماشي نفس الشيء. عندي سو فورم دي ليست مثلا، سو فورم دي ليست فيو، سو فورم دي كومبوزون، ما كاينش واحد التجانس بيناتهم. لذلك كتجينا واحد لانترميدير ولا واحد الوسيط بين كلاس جافا وبين لي فيو اللي هما لي زادابتاتور او لا لادابتر. اذا غادي نبداو في بارتي براتيك، كيفاش نادابتي واحد لا ليست من كلاس جافا اللي هي اورينتي اوبجي لايوت اكس ام ال. عندنا كنفضل نكريو اكتيفيتي جديده. كيفاش غنكريوها؟ كوبي كولي دائما. بالنسبه لا نوسيون تاع الادابتر غنشوفوا فيها بزاف لي تيب، لذلك غنديرو ادابتر واحد. مزيان، ثم بنفس البرانسيب غادي نكوبي كلاس جافا نسميها اكتيفيتي ادابتر 1 ادابتر 1. اوكي، دابا غادي نجي للفيو. هاد لي بادين غادي نسيبيهم هادشي هذا باش ميبقاش ميبانش لينا داكشي داك التعقيد، نخليو الانترفاس تاعنا تكون سهله. اذا هذه ليطاب الاولانيه عندنا لايوت فيد فيها كونتينور اللي هو لينير لايوت، عنده دي بروبريتي كيف ما سبق لي شرحت ماتش بارنت في الويدت اوف لايت باش تاخذ لنا الانترفاس كامله، ثم لورينتاسيون فيرتيكال، ثم عندنا كلاس جافا اللي هي اكتيفيتي ادابتر. خصني نمشي نشونجي لها السميه تاعها اكتيفيتي ادابتر، نشونجيها مانيولمون ولا نخلي اكليب يشونجي عليها. ثم غادي نمشي نقول نعطي لا دوموند باش ترسم ليا لاكتيفيتي لايوت ادابتر، ماشي لايوت بهادشي. اذا حتى لحد الساعه لا رانيت لابليكاسيون غتافيش عندي خاويه. وما نساوش الامر الاخر المهم اللي هو خصنا نديفينيو هاد لاكتيفيتي هنا. غنهز فورم نخليها بارمي لي زاكتيفيتي باش يعرفها السيستيم، ثم غادي نهز هاد ادابتر جديده ونحطها هنا. اذا شاك فوا كنكريو واحد نوفيل اكتيفيتي خصنا نجي نسبيسيفيها نحطها هنا، وباش تكون بار ديفو نحطها بهذا الشكل. ممتاز، غندوزو نقطه اخرى دابا اللي هي لا بارتي فيو. حنا دابا قلنا شنو غتكون عندنا اون ليست اللي غادي نافيشيو لا فالور، اون ليست اللي غادي نافيش فيها لي فالور في جافا.
لازم نافيشي منها دي فالور انطلاقا من جافا. ليست باغ اكزومبل ليست لي كونتاكت، ليست لي كونفيغ، اي ليست، ليست تاع الاسماء الى اخره. اوكي غنمشيو لاش الادابتر. ثم غادي نمشي بكل بساطه ما غاديش بدون تعقيد غنستخدم كومبوزون سميتو ليست فيو، ليست فيو بهذا الشكل. ثم غادي نعطيه بعض لي بروبريتي، واهم بروبريتي اللي هي اي دي. غنسميه مثلا غندير اروباسك بلس اي دي ليست. انا نقدر البعض يتساءل مثلا يقول علاش هاد الاي دي دار لا ستركتشر بهذا الشكل. هذا فريمون انا حقيقه ما كنسبيسيفيش الاي دي، ولكن كندوموندي من اندرويد، كنقول له اندرويد سير لهاد الكومبوزون وكريي لي واحد الاي دي بهاد السميه هادي. اذا هذا سي ان دوموند تاع الاندرويد. بار كونتر الى في التكنولوجيا الاخرين تاع الويب كنجي فقط كندير اي دي كنعطيه ليست، لكن هنا كندوموندي من الاندرويد كندير اروباسك بلس اي دي سير زيد لي واحد الاي دي لهذا الكومبوزون سميه ليست. ثم عندنا كيف ما معلوم الويدث والهايت. توجور غندير ماتش بارنت والهايت كذلك دير ماتش بارنت. اوكي صافي حتى لهنا سالينا. هادي ليست كومبوزون كيمكنني باش نافيشي بليزيور اليمون سالينا. غندوز لجافا كلاس جافا اللي هي ادابتر. ثم غادي نديفيني واحد واحد الاري اللي فيه لي زيليمون اللي بغيت. نديرو مثلا لا ديفينيسيون تاع اري في جافا كندير سترينغ. انا حيت غادي يكون دو تيب سترينغ كندير بهذا الشكل هذا. ثم نعطي سميه مثلا نسميه array ثم ايكال ونعطي لي زيليمون بين هاد لي زاكولاد. اوكي عبد الصمد هلال انا دي فالور كيف ما كانوا سعد خالد انس امين الى اخره. ثم غندير بوان فيرغول. هنا نقطه اخرى جابتها مناسبه باش نقولها، هو انني خصني ندير دابل كود ماشي سينجل كود. علاش؟ حيت سينجل كود كتدار فقط في جافا في لي كاركتير. الا كنت كنتعامل مع شي كاركتير واحد تما كندير سينجل كود. بار كونطر الا كنت كنتعامل مع سترينغ شين دو كاركتير كندير دابل كود. دابل كود مزيان. ولا ديفينيسيون تاع اري كتكون بهذا الشكل هذا، اولا نهز هادي كذلك ونحطها هنا نفس الامر. جافا كتسيبورتي لي دو سانتاك. وانا غادي ندير واحد بريفيت ولا بيبليك ولا نخلي هنا باغ ديفو. ليطاب الاولى سالينا. دابا اش بقى ليا بكل بساطه لوبجيكتيف عندي هو ان هاد لي ليست نتاع لي زيليمون بغيت افيشيهم في ديك هاد لي زيليمون اللي عندي في هاد الاري بغيت افيشيهم في ديك ليست. اذا بين افيشي في ديك ليست هنا كنهضروا البرانسيپ تاع نهضروا داكشي يقول اي كومبوزون بين اكسيدي عليه بين نخدم عليه خصني نجيبو عندي في جافا هي الاولى. مزيان. والقاعده اللي كنت شرحت من قبل وقلت انه السميه ديال هاد الكومبوزون كل كومبوزون عنده كلاس ايكيفالون ليه. اذا غناخذ ليست فيو وغنجي لادابتر 1 غندير ليست فيو سميت ليست فيو بال مينيسكيل بهذا الشكل هذا. ثم غادي ندير امبورت لهاد بهذا الشكل هذا امبورت ثم كنترول مزيان. نقطه اخرى هو انني خصني نهز نخلي هاد الليست كتبوانتي ولا كتريفيرونسي على داك ليليمون اللي كاين عندي في اللايوت. ليست فيو ايكال كنستخدم لا ميثود find view by id. find view by id. اوكي انا درت الكاست ديريكتومون هنا توجور ار بوين لا ليست لي زايدي بوين غادي نشوف ايدي سميتو ليست ثم بوين فيرغول. اذا حتى لهنا سالينا النقطه الاولى. ليست في جيس ليست الكومبوزون افيشي عندي هنا اللي هو هذا. في جافا كاين عندي جوج الحوايج، كاين عندي الليست هي عندي وكاين عندي لا فالور. بقات ليا كيفاش نهز هاد لي فالور ونحطهم هنا. كيفاش نهز هاد لي فالور ونحطهم هنا. هنا لي زادابتاتور فيهم بزاف لي تيب. باش نادابتي هاد لي دون كاين بزاف بليزيور تيب. حنا حاليا معاش كنتعاملوا مع هذا سي ان طابلو ولا سي ان اري. لذلك خصني نشوف واحد الادابتاتور اللي كيتعامل مع الاري. كيفاش غندير ديكلاري ان اوبجي نسميه اري ادابتر دو تيب سترينغ
ثم غادي امبورتي هاد الاري امبورت نسميه ادابتر ثم غادي انستانسي ان اوبجي منه نيو array adapter de type string ثم غادي نعطيه بهذا الشكل new array انا نشوفو لا بروبوزيسيون نتاع Eclipse. هنا اش درت بغيت انستانسي واحد لوبجي دو تيب array adapter غادي نسبيسيفي ليه واحد دي بارامتر لاحظنا خصني نسبيسيفي دي بارامتر سوا الكونتكست و واحد الفاريابل int سوا لا ليست الى اخره. اذا غادي نسبيسيفي دي بارامتر حنا غادي نشوفوا دابا لا ليست ديال لي بارامتر اللي غادي نسبيسيفيو. اول بارامتر كيف ما سبق لي ذكرت هو سميه لا كلاس بوين 10 هذا البارامتر رقم 1. ثاني بارامتر هو template هنا باش نشرح لكم برينسيپ اش كيوقع اولا طريقه ليكزيكيوشن. هاد لي زيليمون اللي كاينين في وسط هاد الاري كيتحطوا في وسط هاد ليست فيو ولكن كيتحطوا سو فورما ديالاش واش كيتافيشاو كيفاش الفورما تاعهم واش التكست غرا سوليني واش لا ستركتور كيفاش كيتافيشا يعني اولا اللايوت نتاع كل ايتم في وسط لا ليست لايوت تاع كل ايتم في وسط لا ليست يقدر كيف ما غنشوفوا من بعد انني نديفيني لا ستركتور تاع كل لايوت كيفاش بغيتها. لكن الاندرويد ديجا مسهل لنا القضيه وعطينا دي لايوت بري ديفيني اللي هما توجور ار بوين لايوت بوين هنا ار ماشي ار نتاع البروجي ديالنا ولكن ار تاع الاندرويد بوين لايوت اللي ديجا بري ديفيني بوين ا سامبل نقول تختار واحد لو تيب سامبل هنا سامبل ليست ايتم واحد ثم غادي نعطيه بارامتر اخر اللي هو array. اذا بتنبه على هاد لي بارامتر حيت مهمين بزاف. اول حاجه هو الكونتكست يقدر نعطي سميه لا كلاس بوين 10 اولا بما انني كاين في نفس لا كلاس يقدر نستغنى على سميه لا كلاس ندير 10 ديريكتومون وغادي يفهمها يعطي لا كلاس تاعو. الحاجه الثانيه هو هاد لي ليست دوك لي زيليمون كل لي زيليمون اللي كاين في وسط ليست كياخذ واحد التيم او واحد التمبليت او واحد لايوت. هاد الشكل نتاع كل اليمون سواء كنحددو انا مانيولمون كيف غنشوفو من بعد اولا كنختار دي ستيل ديجا بري ديفيني في وسط الاندرويد اللي بينهم هاد ليست ايتم واحد. ثم البارامتر الثالث والاخير اللي هو array اللي هما لي دوني اولا الداتا. نقطه اخرى جد مهمه هو ان هاد ار راه كاين ار نتاع لابليكاسيون تاعنا وكاين ار ديال الاندرويد. هذه جد مهمه هاد النقطه نعرفها. ار هو اللي كيمكنني باش كنأكسيدي لي ريسورس كاملين في البروجي ديالي لكن كاين واحد ار اخر في وسط الاندرويد اللي كيمكنني باش نأكسيدي لدوك لي ريسورس اللي ديجا بري ديفيني في وسط الاندرويد. اذا دابا لا ليست كاينه والاري كاين ولا ليست كاينه ولا دابتر كاين بقات لنا اخر مرحله اللي هي اسهل هي انني غادي نافيكتي هاد لادابتر الواحد لهاد لا ليست ديالي ليست فيو بوين سيت ادابتر بوين سيت ادابتر غادي نعطيه هاد الادابتر بهذا الشكل غادي نعطيه ادابتر بهذا الشكل. اذا غادي ندير ران وما نساوش كيقول لك نفيريفيو ان راه هادي في وسط اندرويد مانيفيست ان هاد لاكتيفيتي هي اللي غادي تافيشا ثم ران ابليكيشن ثم غادي نتسناو بما نيتبينز او بما نيتبينز يديبلوي او عفوا اكليبس يديبلوي او لي انستالي هاد لابليكاسيون ابي كا في وسط ليميلاتور ديالنا اللي عنده هاد لو نون ايميلاتور 5554. اذا نشوفوا لاحظنا افيشا لينا لي زيليمون بهذا الشكل. اذا هنا كخطوه جد متقدمه استطعنا نعرفوا كيفاش نافيشيو اون ليست. لو برينسيپ سهل سامبل وانه درنا واحد الانترميدير اللي هو هاد الادابتاتور عطينا دي بارامتر اللي كيمكنني باش نافيشي هاد لا ليست. هنا هاد لي ليست فيو فيها هاد لا ميثود سيت ادابتاتور كتهز هادوك لي دوني وكتافيشيهم بطريقه اللي هي عاديه. انا باش نفهمو مزيان غادي نجيبليك هاد لي زانفورماسيون كاملين باش تبان
لا ليست فيها بزاف تاع لي زيليمون ران اس. اذا كخلاصه عامه، اول حاجه كنديفيني الفيو وكنعطيها اي دي. ثاني حاجه كنكري الاري ديال لي دوني. ثالث حاجه كنقاد واحد لوبجي ليست فيو اللي كيبوينتي على ليست فيو. ثالث حاجه كنبريب ولا رابع حاجه كنبريباري لادابتر ديالنا بلي زانفورماسيون تاعو، ولاحظنا اخترنا تيب اري ادابتر. واخيرا كنعطي هذا الادابتر كوم بارامتر ليست فيو. ليست فيو هي كتفهم كتهز هذاك ليست، كتهز داك ادابتر كتعطيه اولا ليست ادابتر كيريتورنا، اولا عفوا ادابتر كيريتورني لا ليست بواحد لا فاصون اللي كيفهمها ليست فيو وكيافيشيها بطريقه عاديه. نشوفوا دابا لاحظنا ديال لا ليست على زيرو. طيب اذا نتمنى تكون القضيه يكون الدرس واضح. وهنا نقطه اخرى نشوفها، هو انه الا بنا افيشو ايماج هنا، ولا بنا افيشو واحد التيتر والسو تيتر ودي زوبسيون هنا، نلعبوا على كل ايتم في وسط المنيو، ما نافيشوش منيو سامبل. هنا كندوزو دي تيب اخرين تاع لادابتاتور او لا تيب اخرين تاع لادابتر وبتومبليت ماشي نيت بيز، ماشي عفوا اندرويد اللي كيعطيهم، ولكن دي تومبليت لي بيرسوناليزي كنقادهم حنا مانيوم. اذا نتمنى يكون الدرس مفهوم، ونتمنى تكون هذه الامور هذه كامله واضحه. وغنكتفي بهذا القدر هذا حتى الدرس اخر ان شاء الله تعالى، اللي غادي نزيدو نكملوا فيه ونتعرفوا فيه على لي باز ديال الاندرويد. الى هنا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.